احنا من 10 سنين بنجي على هالسد وكانوا هالحيوانات بيشربوا هالاراضي كلها بتشرب منه، هلا نشف وصرنا المي بالصهر نسقي الحيوانات ما نظر منذ العام الماضي لقلة النظر لشح الأمطار وقلة التخزين في جسم السد وزيادة التسريبات من الخط الرئيسي المعدني بسبب اهتراء الخط الرئيسي المعدني، كل هذا أدى إلى استنزاف المياه بشكل جائر من جسم السد. الدويسات بالنسبة للسنة ضررنا كثير، هو شح المياه وأعطال بالشبكة الري وتأخر المطر مما أدى إلى تلف محاصيل زراعية.